مهما جيتي انت تضيع فلوسك ووقتك، حنا راه كنضيعوا وقتنا. راه ماشي تقول الفلوس كاع، الوقت. راه مهما كتمشي تخدم وضربت 8 سوايع، 12 ساعه، راه كتبيع وقتك، كتبيع وقتك، كتبيع طرف من عمرك. ان من كتزاد كيبدا compte à rebours، العد التنازلي الموت. دير في بالك هاد المساله. تيقول لك سهم الموت قد اطلق، مطلوق السهم، راجي كل واحد امتى غيوصلو. متفقين؟ هادشي كنقول لكم مصلحتكم. انت باش تجي تضيع وقتك وتقول حكا باش ناخذ كارطونه، كارطونه لن تنفعك بشيء. خصكم تفرجوا في داك الفيلم The End Time، تفرجوا في افلام اللي كيعطوك واحد الابعاد. فيلم فيه الدري كيوصل واحد l'âge، كيتخدم واحد compte à rebours، كيخدم ما كيسالي، كيخلصوه بساعتين، 3 سوايع، ما كيخلصوش كاش وكيخلص بالسوايع وبالدقائق. هذا فيلم كيوضح لك على ان حياتنا ماشي فلوس، وقت. فكر ان وقتك كيضيع. اي حاجة تدخل عليها شوف وقتك. الوقت راه غالي ديال خص يكون عندك وقتك غالي، خصك تحاسبه. كما قلنا، ال compte à rebours خدام، كتسمى بداية النهايه. نصيحه، راجع. وهادشي الا جيتي انت investiتي في راسك في هاد ال formation، مزيانه هاد الفكره، يعني بغيتي développer راسك، بغيتي تطور من راسك، ولكن خصك تراجع، خصك تخدم، خصك تبحث، خصك تقاتل مع الوقت. متفقين؟ l'entretien باش غدوزو؟ انت كنعطيك la base وما كتشدهاش، باش غدوز l'entretien؟ باش ت valider؟ باش تدخل تخدم؟ باش الا لا كان شي واحد غادي يدخلك، هضره اخرى عاوتاني. كنتي تيود باب الله بحالي، تقاتل. كنتي ود باب الله بحالي، تقاتل. متفقين؟ الوقت راه صعابش، يعني حيدوا من الترخاو ودوك الفيديوهات، العلاقه، الافلام اللي ما عندهم حتى معنى. شوف شي حاجة اللي غتعمر الراس، اللي غتفيدكم. كندوي حتى في ال domaine، كندوي في اي حاجة اللي غادي تنفعك. خذ فكرة في النهار ولا خذ معلومة في النهار تفيدك في حياتك، احسن من التخربيق كامل اللي كتشوف. معلومة في النهار. متفقين؟ والله يصاوب.